السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم في قناة مات ليبر. في هذا الفيديو غادي نديرو واحد كوريجي ديال ليكزارسيس ديال درس لي زونسومبل. اللي مازال ما شافش الدرس غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، يعني خصك دير بوز لهذا الفيديو وسير تفرج في الدرس هو الاول باش تجي تستوعب معنا شنو غادي نديرو في هاد التمرين هذا. Dans l'exercice, complété par appartient ou n'appartient pas ou inclus ou non inclus. عندي هنا المعطى الأول عطاني قال لي أن 6 وعندي لونسومبل زد. كنعرف أن 6 هذه ساهلة appartient à l'ensemble. عندي هنا 2 sur 3 appartient à l'ensemble Q. علاش؟ حيت عندنا 2 appartient à l'ensemble Z و 3 تاهي appartient à l'ensemble Z. تعرفنا عليها. عندي الغاسين ديال 2 n'appartient pas à l'ensemble Q. عندي الغاسين 5 وعندي l'ensemble R في المستوى ديالكم لحد الساعة كنعتبر أي عدد هو راه كينتمي l'ensemble R. إذا غادي نقول la racine de 5 appartient à l'ensemble R. حيت عندنا هذا عدد وكنقول appartient، مغاديش نخدم بهذا inclus حيت هذا عدد. دابا عندي هنا مجموعة مع مجموعة، إذا مغاديش نخدم بappartient ولا n'appartient pas، غادي نخدم إما بانكلي ولا نو انكلي حيت عندنا كي عندنا مجموعة ومع مجموعة أخرى. إذا غنقول أن كي انكلي راه ديجا شفناها هنايا. عندي هاهي كي انكلي دون ار و دي انكلي دون كي و دي انكلي دون ار. المهم في هذا الاتجاه اللي كنخدم به صافي، ما كنخدمش في هذا الاتجاه المعاكس، في هذا الاتجاه هنا. إذا عندي هنا دي واش غادي ندير انكلي ولا نو انكلي؟ عندي دي مع ان يعني في هذا الاتجاه المعاكس. إذا غادي نقول دونك نقول أن لونسومبل دي نو انكلي دون لونسومبل ان، يعني ماشي جميع الأعداد اللي غادي ناخدهم في دي غادي يكونوا كينتميو لونسومبل ان. غادي ناخدو دابا عندنا لا غاسين دو نوف. عندنا لا غاسين كاري دو نوف إيكال 3 وراه 3 appartient à l'ensemble ان. إذا غنهنا غندير appartient. عندي 0 وعندي زد إطوال. أي أونسومبل فاش تشوف فيها هاد الإطوال الفوق هاد النجمة عارف أن صفر راه ما كينتميش لهاد لونسومبل. كناخدو جميع الأعداد باستثناء الصفر. مثلا ان إطوال، دي إطوال، زد إطوال. إذا أي أونسومبل فاش تشوف فيها هاد إطوال كتعرف أن زيرو ما كينتميش ليها. نكملو معنا. عندنا لا غاسين ديال 100 sur 5. هذيك شحال هو الغاسين كاري ديال 100؟ هو 10 sur 5 و 10 sur 5 هي 2. دونك كنقول أن 2 appartient à l'ensemble n. دونك هاد العدد راه كينتمي لونسومبل ان. واخا تشوف فيه الكسر تشوف فيه الجذر تقول لا راه ما كينتميش، كنحسبو. عندنا هنا 1 sur 2 واش appartient à l'ensemble d ولا لا؟ عندي 1 sur 2 إلا حسبت هادي غنقول هي 0,5 اللي نقدر نكتبها على شكل هي 5 sur 10. وتعرفنا بما أن عندي هاد 5 هنا راه بحال عندي البويسونس 1، عندي هاد 5 هذا appartient à l'ensemble Z هذا، وعندي 1 appartient à l'ensemble N. دونك هاد العدد كينتمي لونسومبل دي. إذا هذا appartient à l'ensemble دي. دابا عندي 1,3 غتساوي 0,33 إلى آخره. هذا ما كينتهيش هذا. دونك غنقول هنا n'appartient pas à l'ensemble دي. دابا باش تعقل عليها مزيان نعطيك واحد لاستيس تبع معايا هنا. إلا شديت واحد العدد وقسمته على عدد وخرج ليا عدد منتهي، يعني بحال مثلا 1.2 5.6 المهم خرج ليا القسمة منتهية. دونك هذا غنقول أنه كينتمي لونسومبل دي. ولكن إلا فاش كندير القسمة وكيخرج واحد العدد غير منتهي
غادي نقول انه نابارتيان با ا لونسومبل دي. اذا عقل على هذه الطريقه هذه. هو مثال خدينا واحد مقسوم على جوج خرجت لنا هي 0.5. اذا عدد منتهي كنقول ان 1 sur 2 ابارتيان لونسومبل دي. المثال الاخر اللي خدينا هو 1 sur 3. 1 sur 3 هو خرج لنا غير منتهي هذا، يعني 0.333 الى اخره. دونك كنقول ان 1 sur 3 نابارتيان با ا دي. دونك هذه هي الطريقه اللي كندير باش كنعرفوا شحال العدد كينتمي لدي او لا. دونك انا غنقول ان 1 sur 3 n'appartient pas à l'ensemble D. عندي هنايا R بلس هما الأعداد لي غيال ولكن بوزيتيف. كنعرف أن لونسومبل R هي جميع الأعداد السالبة والموجبة. دونك هي R موان مع R بلس. دونك أن R بلس كتنتمي ل R و R موان كذلك كتنتمي انكلي دون R. إذا غنقول أن R بلس كاينه ضمن ار، ولكن ما غنقولش ان ار انكلي دون ار بلس، هذه خطا. دونك عندي زد بلس مع زد. قلنا ان زد هي زد موان مع زد بلس. دونك نفس الشيء غنقول ان زد موان انكلي دون زد و زد بلس هي انكلي دون زد. عندي هاد لونسومبل هادي ديال دي نومبر، عندي 1 3 موان 4. عندي 1 appartient à n، 3 appartient à n، mais moins 4 n'appartient pas à n. إذا بما أن عدد واحد ما كينتميش ل n، إذا هاد لونسومبل كاملة دونك n'appartient pas à n. عندي 0 وعندي r بلس. دونك 0 راه كينتمي، هادي r بلس باينة. غادي ناخدو دابا عندي 16.8 على 100. غادي نديروها هنايا، عندي 16.8 على 100. هادي اش غتساوي لي؟ هادي نقدر نقادها نقول هي 168. انا بما ان عندي عدد هو فاصل غادي نزيد فاصله، غادي نزيد صفر اخر هنا، غتولي عندي هي 168 على 10 أس 3 صافي. بما ان عندي 168 كينتمي لزد وهاد 3 هادي كتنتمي لان، دونك هاد العدد راه كينتمي لدي. نفس الشيء عندي موان 1.5 sur 0.3. هذه إلا قسمت ناقص 1.5 قسمت على 0.3 غادي تخرج ليا موان 5. وراه موان 5 راه ابارتيان ا لونسومبل زد. ماشي غادي نشوف انا الكسر غنقول ما كتنتميش، خصني نحاول نحسب هو الاول. حيت الا حسبتها قسمتها تخرج ليا موان 5. موان 5 راه كينتمي لزد. عندي دابا هنايا موان غاسين كاري ديال 11 سور 3. هذا راه كينتمي الار. قلنا لكم جميع اي عدد كان عندك راه كينتمي لونسومبل ار. كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الشرح هذا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع تمرين اخر.